والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك والنعمة لك الملك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة إن الحمد والنعمة لك الملك. شعوري طبعا على جبل عرفة حاجة مختلفة، ودي طبعا بتحصل مرة واحدة في العمر كله. تمام، الناس معظمها هنا بتبقى مجهزة أدعية وبتيجي، وطبعا بتتكرم من ربنا سبحانه وتعالى إن ربنا سبحانه وتعالى يعني إن شاء الله يستجيب ليهم، لأن طبعا كلنا عارفين إن الحج عرفة أهم شرط، أهم حاجة من أركان الحج هو الوقوف بعرفة. الحمد لله، والله أمنياتنا كثيرة. الحمد لله، نسأل الله أن يصلح حال السودان أولا، ويصلح حال المسلمين جميعا في كل مكان. يلا يا محمد.